Coucou les filles، السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيده، وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo ديالي اليوم. البنات، انا vraiment مهلوكه، انتم تشوفوا من وجهي، وجهي pâle، مهلوكه. شوفوا عينيا، عينيا حمراء. اش غنقول لكم؟ جاتني هاد المنزلة هادي واعره، mais vraiment هاد البنات، هاد العام هذا جا واعر. عرفتوا، المرة الاولى من مرضت جاتني واعره، رجليا ما قادراش نحركهم، جاتني بالتبوريشه، جاتني بزاف البنات. عرفتي، راه vraiment دازت عليا المرة الاولى وشربت l'antibiotique، عاد وليت لاباس. المرة الثانية عاوتاني مرضت وشربت عاوتاني l'antibiotique. ديك الخطرة شربت Amoxil، المرة الثانية شربت Augmentin، والو البنات. حلفت هاد المره، المرة الثالثة دابا دي باش مرضت، ما شربت والو، حيت بزاف غنبقى نشرب في les antibiotiques. Les antibiotiques راكم عارفين les effets ديالهم، راه كيهرسوا المناعه. ايوا حلفت، قلت والو، هاد المرة هادي ما غنشربش l'antibiotique. كنشرب دابا غير Doliprane وال sirop، صافي، ال sirop ديال الكحبه، صافي، هادشي اللي كاين، و Rénofibral، صافي. L'antibiotique ما دخلتوش لفمي هاد المره، حيت راه بزاف. المرة الاولى شربته، المرة الثانية هو بزاف. ايوا تتمشي بوحدها، اش غندير؟ كان عليا البنات المرة الاولى من مرضت نمشي ندوز، انا لا، انا شربت غير les antibiotiques، صافي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. اليوم انا صايمه، راه واخا مريضه صايمه، ما كنغاطيش. يعني راكم عارفين كنصوم الاثنين والخميس، خصني نبقى مواظبه عليها. ايوا هادشي اللي كاين البنات. اليوم جيت مع وصفه جديده، بغيت ندير لكم مسمن معمر، مسمن معمر عمركم ما شفتوني درتو. ايوا اليوم ان شاء الله غادي تشوفوني، وخاصكم تتبعوا معايا خطوة بخطوة ان شاء الله باش ينجح ليكم. انا راه ديما كنديرو، ولكن عمرني ما partagيتو معاكم. اليوم ان شاء الله ن partager معكم، واخا شي راه ما فيا ما ينوض، اقسم بالله ما فيا ما ينوض، ولكن ضروري، راه صايمه، خاصني ضروري ندير شي حاجة ضروري. المهم البنات، هانتوما معايا، يلا دوزو دابا المقادير. غندوزو دابا les ingrédients ديالنا. عندنا 2 كيسان ونص ديال ال force، وعندنا ابيض البيض واحده، وعد عندنا نص معلقه ديال العسل. ما كتهمش la marque، ديروا اللي بغيتو. المهم انا درت هاد la marque هادي. هادشي اللي كاين. الا كنتو كتسمعوا الصداع ديال la machine، ديال la machine الدور، سمحوا لي على dérangement. المهم عندنا غنبداو بالدقيق. غنزيد كاس الاخر، دابا غنزيد النص، كاس ونص البنات. Après غادي ندير الملحه، قبيصه الملحه، ابيض البيض، ومعلقة صغيرة ديال العسل. صافي البنات، هادشي اللي كاين في les ingrédients. دابا غادي ندير سميتو، غادي ندير الماء ونعجن، وهانتوما معايا البنات. خاصكم تدلكم مزيان باش تنجح لكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. يلا باش ما نطولش عليكم la vidéo، غير نعجن ونسالي وهانتوما معايا. Coucou البنات، هانتوما كيف كتشوفوا جمعت العجينه، دلكتها مزيان. خاصكم تدلكوها مزيان باش ما تجيكمش العجينة مدقصه. صافي، دابا غادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح. لمدة ديال ساعة. البنات، بعد ما خلينا العجينة ديالنا ترتاح مده ديال ساعه، دابا غادي نقسموها على جوج. نتوما كيف كتشوفوا، نقسموا العجينة ديالنا على جوج. هما الكويرات ديالنا دابا وجدوا. غنمشي نجيب الزيت. غندير وحده فوق وحده البنات. خليوها ترتاح باش تجيكم ساهله تكراس. غادي نشوف شكون اللي صونع عليا. وما شكون اللي غلط. قتلني هاد البرد البنات، قتلني. الحمد لله والشكر لله، عندنا ما نديرو، الصبر. وقبلوا عليا البنات وصافي. عارفاكم نتوما حادقات، ولكن قبلوا عليا وصافي. هذاك الشيء اللي كان اللي تندير انا تنبغي نبارطاجيه معكم وصافي. mais انا راه عارفاكم تبارك الله كتعارفوا. عرفتني نكس. مبقيتوش البنات كتسمعوا الصداع، سديت دابا باش تركزوا معايا غير انا. ها نتوما البنات، ها هي صوبتها. دابا غندير الاخرى بنفس الطريقة، ندير وحده فوق وحده. جاني البرد، انا لبست ال peignoir، لبست ال peignoir فوق ال peignoir حيت راه vraiment بارد. الصراحة الدار ما بارداش، زعما انا الدار مشمشه. المهم البنات نفس الطريقة، ها نتوما معايا. Coucou. البنات، دابا هانتوما كيف كتشوفوا درت وحده فوق وحده. دابا غادي نخليها ترتاح وهانتوما معايا. ليكم هكا مزيان، كيف كتشوفوا هيا قرصتها مزيان حتى تيبان لكم صح سطح العمل. يلا بقاو معايا. ها نتوما البنات، انا ما عييت ما نقلب على الجرار، ما عرفتش فينا هو، خاف غادي يضيع ليا الوقت. غادي ندير غير بالموس. ها نتوما كيف كتشوفوا كتقطعوا بحال هكا، بحال هاد الطريقة اللي وريتكم. Voilà على 4. دابا غنمشي نجيب زلافه وهانتوما معايا البنات. غادي نزيدو نقطعوها. دابا انا كنهضر وشاده تليفون بايد وكنخدم بايد. المهم غنسالي وهانتوما معايا. هانتوما البنات، غنجرب معكم وحيده حيت vraiment ما كاينش اللي يصور ليا، كنصور بيد وكنخدم بيد. هانتوما كيف كتشوفوا انا غندير معكم وحيده، غنديرها في هاد اللي كنديروا فيه ال flan، غنجربها فيه حيت هو اللي بان ليا صغير. هانتوما شفتوا مع خدامه والفيديو داكشي راكم عارفين. هانتوما كنديروا الحشوه وكنسدوها صافي وكنديروا. Coucou les filles، ها هو الفطور ديالي. دابا وجد فطور متواضع حيت vraiment البنات مريضه ما قاده ندير والو. عرفتها هادي راه بقيت معاها شحال، ترى من الصباح انا واقفة في الكوزينة. عرفتوا البنات كتجي واعرة ومقرمشه، كتجي فنه. المهم جربوها ورجعوا عليا الخبار. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كيف كتشوفوا سلقت البيض وصافي. هادشي اللي درت، هادشي اللي قديت ندير والله، حيت vraiment البنات مريضه وعينيا ضراني. يلاه دابا خاصني ندير ليها التقطيره. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا غادي نحبس هنايا نمشي نفطر مع فيديو الجاي ان شاء الله. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم وما تبخلوش عليا ب les likes les likes les likes. واللي باقا ما تابوناتش في la chaîne عالم نهيله دخلوا تابونا، مرحبا بالجميع. كنموت عليكم البنات، مع السلامة.